المشاهدين الأعزاء في كل مكان، أنا بحييكم إن شاء الله تكونوا بألف خير. تحية لكم جميعا الأعزاء المتابعين في التيك توك والفيسبوك واليوتيوب. فحقيقة اليوم نحن جايين نصحبكم صحبة جميلة جدا جدا مع أخواننا ديل في الصورة ديل، أخواننا في الكوميديا، يعني كوميديان بتاعهم كوميديا رائع جدا جدا، ونحن بنحييهم خلال هذا الفيديو، ونحن جايين نشكركم شكر خاص لهذا العمل الرائع اللي انتم قاعدين تقدموه لشعب جمهورية جنوب السودان ولكل الشباب الموجودين في جنوب السودان. التمثيل طبعا يعني انت بتمثل تمثيل جميل مثل هذا التمثيل بتاع الأستاذ 400 KG واللي هو دانيال 400 KG. فحقيقة نحن جايين بنشكرك ونقول لك مبروك لهذا العمل الرائع اللي انت قاعد تقدمه لله جنوب السودان، فمش لجنوب السودان فقط. فحقيقة 400 KG يعني هو يعني مثالا لكل فنان موجود في جنوب السودان وبيشاهدوا ناس كثير مش إلا جنوب السودان، فكل العالم في الميديا هو بيشاهد 400 KG. فحقيقة احنا بنحييك وبنقول لك ما تحزن وما تكسل واشتغل شغلك اللي انت عايزه. فحقيقة احنا بندعمك وندعم كل زول يعني هو واقف معك يا اخونا دانيال 400 KG. احنا بنقول لك اخونا، بنقول الاستاذ دانيال 400 KG والفنان والكوميديان، كل صفة موجودة فيك. فحقيقة نحن بنحييك وإن شاء الله ربنا يزيدك وربنا يعينك طبعا ويرفعك ويرفع معنوياتك. فحقيقة نحن بنحييك لهذا الفيلم الرائع اللي انت طلعته في هذا الأسبوع في رمضان. ونقول يعني لكل المسلمين اللي في داخل جنوب السودان وفي خارج جنوب السودان، نقول لهم رمضان كريم واستمتعوا مع 400 KG. 400 KG يعني هو مش يقدم تمثيل فقط، يعني بيمثل أي تمثيل أنت عايزينه أو النكات. أنت لو عايز نكتة هتلقاها في المسلسل بتاع دانيال، عايز كوميديا، عايز تضحك، عايز تفرح، عايز تفرق الزهج بتاعك، فحقيقة زوروا الموقع بتاع 400 KG في اليوتيوب وفي الفيسبوك وفي التيك توك، كل المواقع بتاع التواصل الاجتماعي 400 KG موجود هناك. و 400 KG يعني زول يعني له عبقرية كده، عبقرية كبيرة جدا جدا، يعني وزول بيمثل تمثيل هادي وتمثيل جميل جدا جدا، وزول بيقدم كوميديا لطيفة، كوميديا خالية من أي زعزعة. فحقيقة ده الكوميديا اللي احنا عايزينه وده الفنان اللي احنا عايزينه. ونقول لك شكرا لك يا الأستاذ 400 KG دانيال 400 KG. دانيال 400 KG أنا متأكد منه 100%، يعني هو بيمثل بكل لغات القبائل الموجودة في جنوب السودان، ال 64 قبيلة. إذا أنت حوشت 400 KG هتلقاه عنده جزء لا يتجزأ من ال 64 قبيلة، وبيحب كل القبائل الموجودة في جنوب السودان، وعلى رأسهم كل الوطن الحبيب اللي هو جنوب السودان، وأخيرا العالم كله. طبعا العالم كله بيشاهد 400 KG ومستمتع من أمس التمثيل اللي بيقدمه الأستاذ الكوميديا الكبير 400 KG. أنا بنحييك ونقول لك مبروك لهذا العمل الرائع اللي أنت قاعد تقدمه لنا في جمهورية جنوب السودان، وبنحييك وأمثالك. يعني أريد الناس كلها تهتم بك، أنا تهتم بك، يعني حتى لو أنت طلعت عملت حاجة بسيط بس، عملت share، عملت like، عملت تعليق، يعني ما تعليق سلبي، تعمل تعليق إيجابي عشان ترفع معنويات 400 KG. ما تمشي تعلق له تقول له أنت 200 بقيت زي ده، أو تقول له أي كلام يجرح. نحن ما عايزين حاجات زي ده. فحقيقة أنا بنحييكم وبنحيي دانيال 400 KG في التمثيل أو في الكوميديا بتاعت جمهورية جنوب السودان. تحية لك وإن شاء الله تكون بألف خير. ونحن عايزين هنا نجي نشكرك ونقول لك مبروك ومبروكات لك لهذا العمل الرائع، والعمل اللي انت قاعد تعمله ده يعني ده دعم كبير لجمهورية جنوب السودان ولكل الناس الموجودين في جنوب السودان. حقيقة نقول لك اتقدم قدام واعمل الفيديوهات بتاعك، ونحن من هنا بنعمل اللي علينا. طبعا اللي علينا ده هنتمه كله وما حيكون في حاجة ناقصة لنا، وبنشكرك شكر كبير جدا جدا. تحية لكل ال team القايم معك في هذا العمل الرائع، ال team الكبير الموجود معك. فحقيقة بنحييهم على راسهم انت. دانيال 400 KG، وشكرا جزيلا لكم. نتلاقى معكم في فيديوهات أخرى، وكان معكم أخوكم أبيار دين. وعملوا like و share و comment عشان تدعموا أخوانكم أو تدعموني أنا ذاتي عشان نمشي قدام. وأنا من هنا بقول لكم أشوفكم بألف خير وصحة وعافية، رمضان كريم، تصوموا وتفطروا على خير. تحياتنا لكم، نتلاقى معكم في فيديوهات أخرى. السلام عليكم، ألف تحية لكم.